تركت زوجي كرمال الداعم اللي بيدعمني على ال live. هذا الشخص كتير ساعدني بحياتي. الداعم عطاني سيارة، عطاني بيت، عطاني كل شيء أنا كنت بحلم فيه. ما في أرجع لزوجي، ما بقدر أعيش العيشة اللي كان معيشني إياها، ما في أرجع للفقر. زوجي هو اللي سمح لي إني أفتح live وأطلع مع الناس، وهو كان بيعرف إنه هيدا الداعم هو اللي عم بيبعت لي مصروف البيت. وزوجي كان المستفيد الأول من علاقتي بالداعم. ما كان عنده مشكلة إنه في رجال غيره عم بيصرف على البيت، وما كان عنده مشكلة إنه في حدا غيره عم بيساعدنا وعم بيصرف علينا كلنا. قررت أتركه وما كفي معه. تعلقت بالداعم، حبيته وتعلقت فيه. اضطريت افتح live مع الناس وخلي الناس تكبل لي مصاري، بس في شخص كان عطول هو اللي بيدعمني، وهذا الشخص اليوم هو زوجي، وأنا اليوم عايشة ببيته. ما في أتخلى عنه، ما بفكر بحياتي أني أتخلى عنه، لأنه هو ما تخلى عني، وقف حدي وساعدني. لو ما زوجي سمح لي أفتح live وأطلع مع الناس، يمكن ما كنت تعرفت عليه. بس ما في اليوم هو يحكي علي، أنا بعرف إنه هو اليوم عم بيحكي علي إنه أنا تركته وأحملت حالي وفليت. هو السبب. كان كل شي عم بيصير بعلمه. لو كان بخاف علي ما كان خلاني. ما غلطت بشي، ما الحق علي، الحق عليه هو.